اهلا وسهلا الخوت والخواتات، مرحبا بكم فيديو جديد. اولا وقبل كل شيء كنبغي نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات السابقة. شكرا اخوتي بزاف بزاف على التفاعل ديالكم معنا، وجيتكم في نفس الوقت بواحد العصير يا لالا اقتصادي ومنعش وبارد والله العظيم. المهم اخوتي في المقادير هانتوما كما شفتوا عندي جوج خيارات وليمونه ودانونه والسكر بطبيعة الحال والماء. المهم قشرت هذوك جوج خيارات كما وريتكم، خليت فيهم هذيك القشيره ديالهم الخضراء. المهم حاولت ما نقشرهمش مزيان، المهم نحاول ما امكن نخلي واحد شوية في هذيك القشرة باش تعطينا ديك اللوين الخضيضر. ومن الاحسن دانون يكون ال pistache تا هو في الخضر. المهم انا ما كانش متوفر عندي، عملت هذا ال vanille، ولو من الاحسن يكون الاخر يكون كريمي ويكون اللوين ديالو تا هو يعطينا اللون. هنا في دانون فاش فتحته انت بنوريكم واحد الطريقة بقاو تعملوها بلا ديك المعلقة وكرط كرط تجي لدانونه التقبه واحد شوية يهبط الراس. شتي ها انتم كنقول لكم والله الا طريقه عملية. شفت عند واحد السيدة من هذاك المرة وانا انقيها. وهنا محمد خلق لي شحال غير لاله سليمة، قلت له انقي العصير سيدي محمد، مشى يدخل لي الغليمات. ايوا خليكم مع العصير ديالنا. قطعت هذيك الحمضه، حاولوا ما امكن بلي تفلتوا شي عظام لان العظام كيعطي المرورة، وهذيك القشيره البيضاء حاولوا تحيدوها كاملة. ايوا عملوا الماء ديالكم يكون بارد، حتى هو يكون عندكم في الثلاجة باش العصير ديالكم يجي بارد. هنا تشوفوا عندي طرد جوج يطرو مقطعه فيها الحامض. هاد الطريقة هذه انعملها انايا لراسي، هذه يعجبني الحامض، وهذه الطريقة هذه مزيانه حتى للمعدة، يعني يصفي. يعني انصحكم تعملوا الحامض في الماء يجي رائع. هنا كنوريكم العصير ديالنا كيفاش طلع. وجات عندي البنيته ديالي قالت لي شنقي، قلت لها انقي العصير، قالت لي راه ندوق، قالت لي برافو عليك ما شفتو. ايوا خوتي الله يجعل غير الصحة والسلامة. نبارطاجيو معكم الفيديو ديال ولاد الشعب، قبلوا علينا ونتمنى نكونوا خفافين وظرافين على قلبكم. وهنا خرجت لبرا صورت لكم واحد اللقيطه بحال هكا، ولي كنت ماشية نجيب الزهر باش نعمل اتاي. يعني تقريبا انا في وقت الزهر ملي ايبان الزهر وحنا كنعملوا اتاي بالزهر، لان عندنا اللتشين موجود الحمد لله قدام الدار. اللتشين اللي هو الليمون، حنا جباله نقولوا له اللتشين، ويعجبني انا هذا السمية ديال اللتشين. المهم اخوتي هنا كنلقط الزهر كما وريتكم كما واضح في الفيديو باش نعملو في البراد اتاي ديالي. وانا يعجبني الزهر طري، ما يعجبني شي تيكبس ولا شي حاجة، والله الا ما نكرهش الزهر يكون على طول السنة. ايوا هذا ما كان. دخلت الزهر ديالي وهنا كنوريكم الخوخه، كنقول لكم شوف ما شاء الله هاد الخوخه جاز عليها الشرقي هذاك النهار سبحان الله العظيم، ونصر الله ما طيحتش. قال لك وان ينصركم الله فلا غالب لكم، الله العظيم اخوتي. ايوا هذا ما كان اخوتي، ونتمنى من الله نكونوا خفافين وظرافين على قلوبكم. ما تنساوناش اخوتي من الجيم والتعاليق ديالكم الزوينة والمحفزه، صراحة كيعجبني نقرا التعاليق ديالكم، ما تنساونيش. هنا ياسين مشى يجيب الزهر وانا دخلت نطفي على البريق ديالي، صراحة استوى فيا طفيت على عاد مشيت غسلت هذاك الزهر وعملته. وشوف انا عملت طويبه صغيرة السكر، الاكثريا نشربوا من السوس. وهنا البيصاره ديال الجلبان محبوبه الجماهير، انا بعدا في هذه الوقيته هذه احسن اكله عندي هي هذا البيصاره ديال الجلبان. ايوا هنا كنقول لكم ها القليب يا احسن قليب، الاحسن قليبات. متابعين ديالي العزاز، الى اللقاء.